سورة عبس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. عبس وتولى. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. يزكى وما وما يدريك لعله يزكى أو يذكر يذكر أو يذكر فتنفعه الذكرى. ذكرى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى. أما من استغنى فأنت له تصدى. فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى. يخشى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. فأنت عنه تلهى
بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى صدق الله العظيم.